بنات انا خرجت 3 بصلات على ايدي خشن وحطيتهم في الحله لغايه ما ايه خليتهم يتحرقوا كده، وبعد كده هنزل عليهم بالميه عشان هعمل ايه الصياديه. تمام، يلا بينا ننزل بالميه. وهنا هنزل بكميه الميه بتاعتي اهو، بس الحبه الميه دول مش هيبقوا دول بس، لا انا هزود ميه تانيه وهقوم ضاربه بالهاند بلندر ايه البصله دي. تمام، هفضل ازود ميه كده لغايه اما اخد الكميه اللي انا عايزاها، وهضرب البصله دي بالهاند بلندر. خليكم معايا هتشوفوا ايه المقادير. انا هنا يا بنات ضربتها بالهاند بلندر اهو، اسيبها تغلي. تمام، واشيل منها شويه شوربه، وبعد كده هنزل بالمقادير فيها. خليكم معايا. انا هنزل بكميه فلفل محترمه كده حلوه، وهنزل بكميه كمون محترمه اهي. تمام، وهنزل برده بحبه شطه. انا هنزل هنا بحبه شطه. في ناس هيقولوا لي يا ميادة انت بتعملي الصياديه بالشطه، هقول لك دي ميديا. ايوه دي ميديا. يعني ايه ميديا يا ميادة؟ ده محار البحر بعمله صياديه. ساعات بحشي الرز اللي انا بعمله ده، وساعات مش بحشي، ساعات بعمله فيها عادي زي الرز والجمبري زي اي حاجه. تعالوا معايا واوريكم الميديا دي ايه هي. الميديا هي دي يا جماعه، ده محار البحر. انا جبته وسلقته وخليته وعملته بالظبط زي هعمله زي الجمبري. تمام، وعندي كميه تانية هعملها بالزيت والليمون او بالزيت والثوم، زيت وثوم وليمون. تمام، دي يا جماعه الميديا اللي هي محار البحر. اوريكم هو ايه برده وهو لسه في الصدف بتاعه. هو ده يا جماعه المحار اللي انا بقول لكم عليه. انا بجيبه من على البحر مش بشتريه، وفي ناس بيبيعوه عادي، بس في ناس بيبيعوه ب100. انا شفت اسعار مهوله، بس احنا عندنا هنا بيبيعوه بايه ب20 جنيه بصراحه. بصوا انا جبته امبارح ونضفت الصدف اللي عليه من بره، اللي هي القشور اللي بتبقى عليه من الصخور، وغسلته غسيل حلو وسبته في التلاجة. النهارده هعمل ده بالزيت والليمون والثوم، حلو قوي قوي قوي، طعمه جميل. وهعمل التاني وممكن تعمليه في المكرونه على فكره. والتاني اللي انا هعمله دلوقتي هعمله بالرز. انا خليت ده، دي بتتفتح. بصوا هي لسه طازه على فكره، حتى لو قعدت في التلاجة لتاني يوم بتبقى طازه وفيها ريحه البحر. بصوا ما شاء الله اللهم بارك. وفي مبطرخ يعني ما شاء الله، الصغيره دي كمان بتبقى مبطرخه. اي حد على شواطئ البحر في صخور بتبقى دي موجوده فيها. دي اسمها ميديا او اسمها بلح البحر، معروفه وموجوده في كل الشواطئ الساحليه. انا عشان من بورسعيد فاحنا جبناها من على الصخور واحنا قاعدين على البحر. وهنزل لكم فيديو وجوزي بيصطادها برده قبل الفيديو دوت، هنزل لكم الفيديو بتاعه باذن الله. يلا نكمل الطريقه بتاعتنا. وكده يا بنات الشوربه بتاعنا غليت اهي بالشكل ده. هاخد منها في الحله دي، هنقص من دي، هاخد منها في الحله دي عشان نشربها مع الاكل. ايوه هشيل منها عشان نشربها مع الاكل. هي متحيقه وفيها كل حاجه وفيها بهاراتها وكل حاجه. قبل ما اسقط الرز والحاجه بشيل شويه كده على جنب ايه نبلع بيهم مع عصره ليمون ولا يا ولا، واديله ادي احلى شوربه صياديه مع محار البحر الصياديه او بلح البحر. انا هحاول اقلل منها كتير بحيث ان احط الرز يبقى معيار الرز عندي تمام التمام. هتعملي ايه دلوقتي يا ماده؟ هسقط المحار وهسقط الرز باذن الله على طول في ايه، في كميه الشوربه اللي عندي دي، اللي هي في الحله الكبيره دي مش في الحله الصغيره، عشان ياخد راحتها في ايه، في الغليه. خليكم معايا يلا بينا. عايزه دلوقتي اقول لكم ان انا هسقط الرز اهو زي ما انتم شايفين كده. ده كيلو رز. تمام، وادي محار البحر اللي احنا عملناه اهو او خليناه بالشكل ده. اسيب كام واحده كده العلاء. وهعمل ايه تاني؟ هحط بقيه محار البحر اللي عندي. انا عندي كميه محار بحر كبيره يا جماعه، يعني ممكن الرز ما شاء الله ياخد ايه، يبقى ازيد من محار، يبقى المحار ازيد من الرز كمان. هضيف التاني بقى اهوت. عايزه اقول لكم ان المحار ده مخلي، المحار ده كله يا جماعه مخلي. يعني ما شاء الله عندي كميه المحار ازيد من كميه الرز، وعشان العيال تاكل. ايوه الفسفور حلو يا ولاد. بصوا كل الاصفر ده، كل الاصفر ده بتارخ. والله بتارخ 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 بتارخ. ونقول بسم الله كده ونهدي النار عليه بقى وايه ويغلي. طبعا احنا مظبطين الملح ومظبطين الفلفل ومظبطين الشطه. الميديا يا جماعه ممكن بتتاكل بتتحشي في الصدفه. ايوه الميديا دي بتتحشي في الصدفه، انما انا عملتها في الرز اهو.
والشوربه بتاعتنا هيديله ايدج، هنغسل لما نقول يا بس. وبكده حبايبي اهوت ده الرز الصياديه بالمحار اهو. المحار اهو، بصوا كميه المحار هنا ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك كبيره. وبألف هنا وشفا على قلبك يا رب.